اذا اجاني اعلان ب1000 دولار ما افرح بقد فرحتي من اساعد ناس مستحقة المساعدة. وبرأيكم منو مستحق المساعدة اكثر، اللي يشتغل لو اللي تجي فلوس على الحاضر؟ اساعدك ابو امير. الله يسلمك. شلون الصحة؟ مرحبا، اهلا وسهلا. والله ابيع خضرة يعني. اشوفها قدامك. هاي الحمد لله. تجيبها يوم بيوم انت، مو؟ اجيبها يوم بيومين. منين تتسوقها؟ نتسوق من السوق. شخص يبيع جمله. حلو. عم ابو امير، كم قطع عندك ب1000 وبربع؟ والله نبيع 8 ب1000. تقريبا. اثنين اثنين. بربع. اثنين بربع. هذا هو الكراث. هذا. جرجير، معدنوس. معدنوس، هذا كرفس. كرفس ورشاد. رشاد. وسلق. سلق مال دولمة هذا. وسبيناغ. الورقة مالته كبيرة. سبيناغ هم عندك؟ سبيناغ هسه خلص. هسه شبنت. هذا شبنت وهذا الفجل، هذا عراقي عمو؟ هذا الفجل العراقي. عراقي. مال الشمال. بيش الوحدة؟ هذا الباقي ب 500 باقي. همين عندك دبس وراشي. وراشي. هاي مال الشتوية، شوية اجواء حلوة. بالضبط. تحمص خبزايه على الصوبه وياها دبس وراشي فد شيء. هذا موسمها وقتها. اي، والسمسميه، هاي السمسميه قدام البيت. البيت ومدارس والعالم المنطقة يحتاجون هالشغلات هذه. اي صحيح. بالمستقبل نطورها، يعني مخضر وفاكهه. ان شاء الله ربي يرزقك. ان شاء الله. ان شاء الله من خلال هذا الفيديو همين عمو الناس القريبين هنا المتابعين ها يجون يشترون من عندك. يعني سيدك عمو، ما عندك مشكلة ينزل هذا الفيديو؟ لا، ما كل اشكال ماكو. اللي يريد يجيك، عنوانك وين بالضبط؟ الحرية الاولى. مقابل مدرسه الزباء. هاي مدرسه الزباء، مقابلها عم ابو امير، او هذاك كباب ابو علي، الفرع المقابلة بالضبط. عم ابو امير عنده عزه نفس، ما يحب المساعده. اذا تريد تدعمه فعلا روح اشتري من عنده او تجيب له شيء يطور بمشروعه، مثلا ميزان او ستوته، مشروع جديد. مع السلامة.